اليوم وصفتنا من المطبخ البرتغالي بيري بيري تشيكن مع رز خاص فيه. خلينا نحضرها مع بعض، طريقة طيبة سهلة وسريعة. يلا نبلش. لتتبيلة الدجاج احنا بحاجة لكيلو من صدور الدجاج المسحبة، حطيت معها زيت زيتون وصلصة البيري بيري موجودة بالسوبر ماركت، زدت لها ملح وفلفل وتشكيلة البهارات اللي ظاهرة عندكم على الشاشة، وتركتهم منقوعين تقريبا ساعتين، ومن بعدها حميت قلاية وشويتهم فيها لحتى استووا من كل الجهات. رفعت قطع الدجاج وحطيتها بصحن على جنب. نفس القلاية رح اطبخ فيها هلا الرز. رح اضيف عليها معلقة كبيرة من الزبدة ومعلقة كبيرة من الزيت النباتي. من بعدها حضيف بصلة مفرومة ناعم واضلني اقلب فيها، وكل ما قلبت البصل كان يغمق لونه وكانت تاخذ من نكهة القلاية. ضفت لها معلقة صغيرة من الثوم المهروس ومعلقة كبيرة من معجون البندورة. مع استمرار التقليب على نار هادية عم بعزز النكهات وبتبين طعماتها أكتر. حطيت معلقة كبيرة من الروزماري المجفف، إذا ما عندكم إياه استخدموا ورق الغار. ورشيت كمان تقريبا معلقة كبيرة من خلطة البهارات، وحطيت فلفلة خضراء وفلفلة حمراء تقريبا نص حبة من كل نوع، مع رشة من الكركم لتعطين لون ذهبي مميز، وشوية شطة لتعزز لنا النكهة. وسكبت من فوقهم مرق الدجاج. تركتهم يغلوا مع بعض 5 دقايق. من بعدها حطيت فوقهم الرز البسمتي اللي أنا كنت نقعته تقريبا نص ساعة. قلبتهم كويس، ومن بعدها كملت كمية المرقة حتى تغطي لي الرز كله. لازم كمية المرقة تكون كافية لحتى يستوي فيها الرز. فزي ما انتم شايفين هيك غمرتها وخليتها تغلي مع بعض على نار عالية كتير. ولما امتصت تقريبا 90% من السوائل غطيتها وتركتها تستوي على مهلها. بعد ما مرق عليها تقريبا ثلث ساعة استوت هيك زي ما انتم شايفين. فتحت معي الحبة. هالمرة حبيت أقدم الأكل بشكل مختلف، خليته بنفس القلاية. كل اللي عملته اني قطعت الدجاج حطيته فوق الرز ودهنته بصلصة البيري بيري. زينت الطبق بشرحات من الليمون، شوية بازيلا وشوية فلفلة حمراء، وحطيت عليها رشة من الكزبرة تعطيها ريحة ومنظر حلو. وصفة طيبة وسهلة وسريعة، صحة وعافية، وبشوفكم في وصفة جديدة.